السلام عليكم خوات، كنتوما لاباس عليكم بخير؟ نتمنى انكم تكونوا كاملين بكم بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو. المهم هذا النهار هذا كنا خرجنا انا وماما وحبيبي وخالتي الزرقاء، وكان جو رائع صراحة. وهانتوما كما كتشوفوا هنايا كنا ماشيين كاسين كنتفرجوا في الطبيعة الزرقاء، ما شاء الله الدنيا كتحمق تماك، وكان الجو مزيون كما قلت لكم. كانوا تماك بزاف الناس واجواء كتحمق، والحمد لله يعني كاين الطبيعة والخضوره وكاين مقاهي تماك. المهم يعني كش نقول لكم، يعني فاش الا جيتو تماك ضروري ما خصكم دوزو من هاد الموطع، ولا جيتو نتوما والعائلة ديالكم يعني كتجلسوا في ديك القهاوي وكتجمعوا نتوما والعائلة ديالكم، وفي الصيف كيطلعوا يعوموا تماك. المهم كاين يعني تماك بزاف د الانشطة اللي مزيونين. المهم هذا هما الواد اللي كتقدروا تعوموا فيه، وهذا المطعم يعني ديال صغارين، وكاين مطعم يعني ديال كبارين جهة اخرى، هذه اخرى. وكاين يعني في الصيف كاين في الشتوى عفوا كيطيحوا شلال الماء، كون الدنيا تماك مزيونه بزاف. وهانتوما معانا. ارشادات الدخول للمسبح الزرقاء، يعني كل واحد المهم يعني يعطي لك التعليمات اللي كاينين. المهم هنا المطع اللي كيعوموا فيه اللي صغارين. جو رائع. هنا كنا جالسين في واحد القهوة، وما دائما يعني فاش كنطلعوا من تماك ضروري ما نجيو ديك القهوة، كتعجبنا حيت كظهرنا تقريبا الزرقاء كاملة. وصافي هنايا ماما كانت كتصور لكم المناظر. صراحة الجو رائع والناس تماك الله يعمرها سلعه وطيبين. المهم الخوت، انا الى عجبكم الفيديو ما تنسوش ديروا like وتشتركوا في القناة وفعلوا جرس التنبيه، و bye bye عليكم، سلامه.